إذا مشاهدينا عشاق الحسون، هنا راهي متوفرة فمل حسون للبيع بسوق سطيف عند خونا حسام. إذا مشاهدينا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، نرحب بجميع المشاهدين ومتابعين قناة دنيا تيفي من داخل وخارج الوطن. اليوم رانا متواجدين بسوق سطيف للطيور، جينا باش ندير لكم تغطية لبورصة الطيور بسوق سطيف. سوق سطيف اللي يعتبر من أكبر الأسواق على القطر الجزائري. وشكرا جزيلا على الدعم. القناة راهي وصلت إلى 82 ألف مشترك. شكرا على الدعم من الولايات الغربية، الولايات الشرقية. ونعود نذكر المشاهدين خاصة المتابعين الأوفياء من ولاية الجنوب، رانا جايين لولاية الجنوب، استناونا قريبا. نبدأ بهذا الطائر، طائر الكاسكو، عشاق الببغاوات. إذا أول عرض معنا هو طائر الكاسكو. شحال في عمره هذا خالي العزيز؟ هذا عنده عامين ونص، راهم باقي. درت له لا ديان داكور. هاي تشوف هنايا معليش. هيا إذا مشاهدينا متابعينا عشاق الببغاوات، نعود نذكر المشاهدين انه هذا الكاسكو هو مال هذا خالي العزيز، هو مال السيد راهو دار له لا ديان اللي داروه له، دار له في فرنسا. بعث الريش تاعو ودار له لا ديان تما وبعثوا له. هاي لك راهي الورقه ديالو، هاو ليك مال السكس تاعو هو مال ذكر. عشاق الببغاوات راه متوفر ذكر الكاسكو هنا بسوق سطيف. هذا الكاسكو ما شاء الله بزاف شباب. قل لي خويا مدريسي هذا؟ مدريسي ما يطلعش جديد. مدريسي هذايا؟ مدريسي عقلي من الدراسه وما يطلعش جديد. داكور، هذا قال لكم مدريسي، الله يبارك. وقل لي الكاركتير ديالو كيفاش؟ اسكو كيما نقولوا حنايا اسكو متوحش؟ اسكو نو فور هذا بينه وبين واحد بينه وبين الصوفاج هذوك اللي صايدوه. هذا ناقص عليه الحس، ما يديرش حس بزاف. الغناء تاعو يغني خفيف كما راك تسمع به. وهذا شحال معطينك فيه؟ عطاوني 5 ونص. 5 ونص، 5 ملايين و500. وسنة البيع سنة البيع تاعو شحال هكذا؟ 8 لا جبر 8. هذا راه طالب 8 ملايين من ولاية سطيف. نتمنى من سطيف، هذا من ولاية سطيف. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، تفضل. النيميرو تاعي 07 70 33 00 29. المنطقة هي سطيف. هاوليك لا ديان تاعو. نعاود نذكر المشاهدين انه هذا دار لا ديان تاعو في فرنسا. هامليكو راهم لي بابي ديالو. تقدروا تتصلوا بالسيد، راه متواجد بمنطقة سطيف. عشاق الببغاوات. ماشي مشكل. إذا مشاهدينا عشاق الحسون، هنا راه متوفر حسون بسوق سطيف. هذا مباقي 2021. شحال راه في عمره هذا اكزاكت بالشهر؟ هذا عنده 11 شهر وراه يغني شويه. يغني. هذا قال لكم راه يغني. والتغريده تاعو عالي ولا عادي؟ عادي. قال لكم التغريده تاعو عادي. هذا ما شاء الله باين بلي راه في صحه جيده. شحال راه معطينك في هذا؟ هذا عطاولو 11.5 مليون و100. وسعر البيع تاعو شحال؟ 15. هذا راهو طالب 1,500,000. رقم الهاتف تخليه هنا معليش. مشاهدينا رقم الهاتف هو، تفضل. 066 41 21 76. المنطقة هي عين والمان. تحياتنا الناس عين والمان. مشاهدينا عندنا عرض آخر هنا، راه كاين حسون. هذا الحسون بسم الله ما شاء الله أنا عجبني. ثاني راهو في صحة جيدة. شحال معطينك في هذا خويا؟ مازال ما سموه. هذا مازال ما سموه. هذا وين جيت؟ هذا وين جا؟ قل لي التغريده تاعو كيفاش، عالي ولا عادي؟
عادي. داكور. مربي خلوي ولا جان هذا؟ جان. هذا مربي جان. شد الكاجا مليحه. تقدر تقول لنا السومه تاعو شحال راهي ابيبري؟ لا حبيتها. الساموك مازال ما سوى. سومتك انت شحال؟ 1 مليون. مليون. هذا راهو طالب مليون. رقم الهاتف تخلي المشاهدين. معليش تفضل روح. 07 مشاهدينا رقم الهاتف هو 07 95 95 55 55 61 61 01. 01. هذه المقلين ما شاء الله. المنطقة اكزاكت. برج بوعراريج. المنطقة هي ولاية برج بوعريريج. إذا مشاهدينا عشاق الحسون، هنا راهي متوفرة فمل حسون للبيع بسوق سطيف عند خونا حسام. بالخير حسام. صح راه البرد يقطع خويا. داكور. قل لي شحال اللي راهي لا فيمال هنايا؟ 450 عندها شهر. داكور. لا فيمال هنايا راهي دير 450 عند خونا حسام بسطيف. عندها شحال؟ عندها شهر. عندها شهر. تاع سجنة، كانت في السجنة. نذكر المشاهدين انه راهم بصحة جيدة. راني نشوف فيهم راهم ما شاء الله تقريبا كامل، لا 90% راهم في صحة جيدة. فيهاش تمريض. داكور. وليدي عليك جملة شحال تحسب له؟ 430. جملة قال لكم نحسب لكم 430. 20 زيد 420 جملة. داكور. للولايات الشرقية. تحية الناس سطيف من الشرق إلى الغرب، وشكرا جزيلا لناس سطيف وولاية سطيف على الدعم. تقدر تورينا من تحت واش كاين ثاني؟ كيف الله يبارك. هادو ثاني بسم الله ما شاء الله. 4 ونص اخويا. في مال اخويا. عندها شهر. دقيقة برك باش ما عشاق الحسون. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو قولوا لي 07 79 23 75 68. تقدروا تتصلوا به، راه متواجد في منطقة عين الطريق. تهلانا في الناس. واعطيهم الحاجة شابة نجيبوا لهم راهم يبيعوا لك شما يصرى. هاي صح. بارك الله فيك. شكرا. إذا مشاهدينا راه متوفر عرض آخر عشاق الحسون. هنا كاينة فمل. هذه لا فمل ثاني شابة ما شاء الله. هذه طالعة خلوي ولا جان؟ جان. هذه طالعة جان. شحال عندها اكزاكت؟ صغيرة هذه باينة بلي صغيرة. ما على بالك شحال؟ تاجر برك. بزاف عندي بزاف ما حسبتهاش. داكور. معليش السيد قال لكم راح الوجادة. داكور. قال لكم هذه راهي رايحة للوجادة. شحال معطينك فيها؟ ما سوموناش. مازال ما سوموك. شونتك انت شحال راهي تقول؟ شد الكازا شد. بيعتها 800. هذا راهو طالب 800. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو تفضل 06 63 15 71 63. المنطقة سطيف. المنطقة اكزاكت وين؟ تبيت. المنطقة هي سطيف بصفة عامة. تقدروا تتصلوا بالسيد. عشاق الموزايك راه متوفرة كوبلو موزايك هنا بسوق سطيف. هاوليك المال مباقي 2021 ولا في مال وقتاش شحال عندها؟ 21 ما راهيش مباقيه بصح قال لكم 21. شحال راهم عاطينك فيهم هذو؟ عطاو لك المال عطاو له 400,000 ولا في مال مازال. صح. شحال تبيعهم في زوج؟ سومة البيع زوج 900. هذا راه طالب 900,000. هادو ثاني راهم في صحة جيدة. إذا مشاهدينا أعتذر ما قدرتش تجيب رقم الهاتف. نروحوا نكملوا نشوفوا واش كاين في السوق. عشاق الطفرات هنا راه متوفر كناري جلوستر بسوق سطيف. نذكر المشاهدين انه هاد السلعه بزاف شابه، انا عجبتني الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. قل لي لي زاني هنايا وقتاش الاعوام تاعهم؟ هنايا 2019 2018 خادمين هذو من قبل. هذو خادمين. انتاج تاعك هذا. شحال معطين هنا في الكوبله؟ مازال.
وسمة البيع شحال راهي تقول هنايا؟ لا مربي. رقم هاتف تخلي للمشاهدين كما تحب. لا معليش. شكرا على المشاركة. إذا مشاهدينا الناس اللي تحب الشباح راه كاينة كاجا، هاد الكاجا بزاف شابة الله يبارك. تقدر تقول من جبت الكاجا هذه خدمتها انت؟ الله يبارك بسم الله ما شاء الله. تخدم غير هذا الستيل ولا تخدم حوايج واحده اخرى ثاني؟ تخدم غير ليكاج، الصغار الكبار كلش. نعاود نذكر المشاهدين انه راه كاين واحد يخدم ليكاج هنايا بولايه سطيف. انت من سطيف؟ غير سطيف سطيف هذا جانا من ولايه سطيف. تحياتنا الناس سطيف، راهي كاينه ناس تبدع. هاد الكاجا بزاف شابه. رقم الهاتف هو قولوا لي 0782 16 39 83. تقدروا تتصلوا به. كومون تخدم يعيطوا لك تخدم لهم زعما تخدم معليش. داكور تقدروا تتصلوا به اللي حاب يخدم له ستيل معين تواصلوا معاه بالفيسبوك ولا الواتساب إذا مشاهدينا راه متوفر هنايا حسون للبيع. هذا الحسون بسم الله ما شاء الله هايل. هاولك يغرد، عنده ريشو تاني ما شاء الله مستف. الماسك تاني شباب الله يبارك. شحال في عمره هذا؟ هذا عنده 3 سنوات مربي خلوي. هذا عنده 3 سنين مربي خلوي. عاطي له 2 ملايين هكذا. وسمة البيع شحال؟ 3 ملايين. هذا راه طالب 3 ملايين. مكوبلي هذا مقبل؟ مكوبلي مخرج 100 مليون مخرج مقنين شنيشن. داكور هذا مكوبلي مقبل. تكوبلا 2 فوا اش خطرات؟ كناري ومكوبلي مقنين. هذا كوبلا كناريا ومقنينه في زوج. مشاهدينا رقم الهاتف هو 0799 0799 76 76 37 37 19. المنطقة سطيف. إذا مشاهدينا عشاق الكناري هنا عندنا دي كناري للبيع. هادو مسيد دي كروازمون. كاين 2 اي بي وكاين واحد ثاني سامب. قل لي لي بلون هذوك شحال داروا؟ مازال لي بلون دي مال ولا دي فيمال هادو؟ داكور. الاي بي هادوما كوبلا مالي فيمال. شحال عطاوك فيهم هادوك؟ مازال ما سوما. سمتهم شحال؟ على ربي شحال؟ 900. راه طالب 900. والاخر هدايا شحال اللي منا؟ صافي كل واحد وكيفاش انا جلوبال طالب 900. داكور هادو خادمين ماشي خادمين مقبل. هذا في عمر واحد 10 موا. الله يبارك. اذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا اشرف. بالخير اشرف. صباح النور. واش راك لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. اسكو تقدر تفهم المشاهدين واش عندك هنا اليوم؟ الاسعار الاسعار مازال بور لانستو مازالوا ما سوموناش. هذا وين جينا. واش عندي الوعان؟ عندي 2 مال، عندي 3 مال اي سول فيمال. لي مال شحال داروا؟ فيهم وعليهم كل واحد ولا راس تاعو كل واحد والبري تاعو. داكور. ابي فري قلنا الاسعار تاعهم شحال؟ كاين 150 كاين 250 كاين كل واحد وكيفاه. داكور. قل لي هادو زايدين عندك ولا؟ فيهم اللي زايدين عندي. هادو 2 زايدين عندي وهادو شاريهم. داكور. قل لي راهم كاع في صحه جيده؟ ما كاش المرض السير سيري سيرتا. هيا بيان. رقم الهاتف تخليه هنا تاعك. اذا مشاهدينا اللي حاب اسمح لي. اذا مشاهدينا اللي حاب يتواصل مع اشرف رقم الهاتف تاعو هو 87 60 95 29. المنطقه سطيفيل. داكور. شكرا يعطيك الصحه المشاركه. اذا مشاهدينا هنا عندنا دي كناري سامبل بلدي باش الناس تعرف اوردينال كما نقولوا احنا باللغه تاعنا الجزائريه. هنا رانا عند عمي كيفاش؟ مولدي المولدي. واش من المنطقه تاعها؟ سطيف. سطيف.
عنده دي كناري للبيع. شحال كاين اللي مال شحال كاين اللي فيمال؟ عندي لهنا 4 مال 3 فمال. واجدين كاع؟ واجدين كاع نعم. والسومه شحال؟ السومه حتى ل 180 170. داكور. رقم الهاتف تاعك تخلي المشاهدين. تفضل قولوا لي. 06 06 99 99 55 55 35 35 19. 19 الاخراني تقدروا تتصلوا به. صراحه ان شاء الله. شكرا. عشاق الحسون، اذا مشاهدينا عندنا حسون للبيع. هذا ثاني حسون ما شاء الله، باين باللي راه في صحه جيده. الماسك تاعو شباب، راه مفيني خلاص. بدا التغريد تاعو ولا مازال؟ بدا. داكور. هذا راه بدا داير باسي ولا بدا يغني؟ داير باسي برك. داكور. طلع خلوي ولا جان هذا؟ خلوي هذا. طلع خلوي. هذا طلع خلوي. كوبليت به ولا جامي؟ التبديله الاولى عنده ثم الشر والله. داكور. هذا شحال معطينك فيه؟ مازال باب ربي مازال. سمتك انت شحال تقول؟ من عند شاري. مازال ما سوموش، بصح انت ابي بيري شحال تقول زعما هكذاك؟ 11 هكذا. 11. هذا راه طالب 1,100,000. رقم الهاتف تخلي المشاهدين. انا نورمال 07. مشاهدينا رقم الهاتف هو 07 94 94 71 71 26 26 68. 68. المنطقة المهدية سطيف. المنطقة هي سطيف. نعاود نذكر المشاهدين انه اليوم راه تم افتتاح معرض بولاية تيبازا تحديدا بالقليعة. هذا المعرض بين قوسين هو مهرجان الطيور والطبيعة، تقدروا تروحوا تزوروه. شاركت فيه أكثر من 35 ولاية. الحكم هو تونسي، اسم الحكم هو وليد التوزري. تقدروا تروحوا تزوروا المعرض. المعرض يفتح اليوم على الساعة 2 بعد الزوال بعد صلاة الجمعة. المعرض راه مفتوح اليوم وغدوة إن شاء الله السبت. شكرا على المشاهدة. إذا مشاهدينا راه متوفر هنايا طائر موزايك. هذا ماشي موزايك 100%، راكم تعرفوا راه مباطي شوية. شحال في عمره هذا؟ فمال. شحال في عمرها هذه؟ في عمرها عام. هذه في عمرها عام. وشحال عطاوك فيها هذه؟ عطاوني 400. هذه طاولوا 400. انا اعتذر للمشاهدين على الخطا دوكا اللي جاز دوكا. وسمتك انت شحال راهي تقول؟ 500. 500. هذا راه طالب 500,000. هذه خدمه ومشي مازال ماشي خدمه، راهي واجده. سير داكور. رقم لا تخلي المشاهدين كلمة تحب. تاع السوق انت. هذا تاع السوق. معليش ربي يعاونك. صح. اذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا كيفاش؟ خونا اسماعيل. خونا اسماعيل عنده عرض خاص للبيع اليوم هنا بسوق سطيف. تقدر تفهم المشاهدين واش عندك؟ انا في مال تاع فيردون وميطاسيون. باقا 2018. زايده عندك هذه؟ لا جاي من فرنسا. والميلي الاخر؟ ميلي هذاك ميلي سونا عيان شويه. داكور. معليش اللي حب يتواصل معاه رقم الهاتف هو 05 41 05 41 56 01 36. ويغني هذا شويه. لا في مال هذه. الله يبارك. شحال معطينك فيه؟ ما ساهموش. وسمتك انت شحال تقول؟ كنز. هذا راه طالب 1,500,000 على ربي. اذا مشاهدينا راح ندير لكم جوله خفيفه على اسعار الحبوب والاغذيه تاع الطيور. هنا رانا عند خونا جلال. خونا جلال وطارق. نروحوا ليه نشوفوه ونشوفوا شحال كاين الاسعار هنايا. صباح الخير جلال. واش راك؟ واش راكم لاباس؟ صباح لاباس؟ والله في نعمه الحمد لله. قل لي الاسعار هنا شحال راهي دير من فضلك؟ عندنا البراقه. هذه فيها رطل. رطل 17,000 34 الكيلو. هذه شحال؟ 34. هذه 17,000. هذه 17,000 والكيلو دار 34,000. طلعت شويه. طلعت. شحال كانت تدير؟ 30,000. كانت قبل الوقت فيها يا حسن. داكور. كانت تدير 30 29. دوكا راه يدير 34,000. داكور. كامل 34 الكيلو. كامل 34,000 الكيلو. المره اللي فاتت جيت قلت له الاخر ومن بعد نسيت خلاص روحت على المانيتوبا. ميلونس 34. 20 الفلوس الكيلو. كيكي تاع لي كاناري 24,000. عفوا على الخطا 40 في الكيلو. تما شكاره هكذا ب 20. اعطيني زوج. اسمح لي شو دقيقه برك. 20.
كان يهدر السيد ما سمعتكش، عاود لي السعر تاع هذه. هكذا 20,000 في الشكاره، 40,000 الكيلو. داكور. اها. جراند سونتي كيلي ناتير دير 24,000 في الشكاره، 48,000 48,000 الكيلو. 48,000 الكيلو. كيف 48,000 الكيلو. الكامي تاع المقرين 40,000 الكيلو. عندك 48,000 الكيلو. 48,000 كيندو. كيندو 48,000 الكيلو ثاني. هذه بيريش 24,000 كيلو. البيريش 24,000 الكيلو. هذه 55 للكيلو. 55,000 الكيلو. بريميكس وماكس شحال دار؟ كيكي 55 الكيلو. كيكي ماكس 55,000 الكيلو. وهذا العفيس وكيكي هذه باتي هذه شحال دار؟ 40,000 الكيلو. هذه 40,000 300 غرام. 40,000 300 غرام. شويه الحبوب الصغيره منها شحال؟ هكذا 10,000. شيا 10,000. كانديجان 3,000. هذه 3,000 هذه. هذه 3,000 فرق. هذه 3,000 زريعة الكتان. زريعة الكتان 3,000 فرق. زريعة الشوك 10,000. زريعة الشوك 10,000 هذه هكذا. الشلبي زريعة الشلبي. زريعة الكيف شحال؟ 5,000. 5,000. هذا الكاليسيوم هكذا 5,000 هكذا 10,000. الكاليسيوم هكذا 5,000 والكبيرة 10,000 هاي لي. الشيكوري اللغنة 15,000. اها. زريعة السلطة هكذا 5,000. زريعة شلاضة 5,000. هارو شنو تحوس وين اللغنة تحوس دموات. لا وري لي هذيك الباطة هذيك وشنوها؟ وين فلاي تاع المقنين. فلاي هذه فلاي هذه. فلاي تاع المقنين دير 160 البيدون. اها. مسكر احمد 160 زين. البيدون. داكور. قول لي تاع القميلة هذا شحال دار؟ تاع القميلة هذا يدير 25. 25. زين. نعاود نذكر المشاهدين انه خونا جلال عنده حانوت. طارق في الحشامة. خونا جلال وخونا طارق عندهم حانوت. المنطقة هي في الحشامة. في الحشامة. سواء مقهى الفجر كما مقهى الفجر. كشتي عمار. راكم سمعتوا بلا ما نكمل. كشتي عمار. داكور. رقم الهاتف اللي حاب يتواصل معاه هو 045 اها 61 اها 24 اها 08. 08. ومرحبا بالجميع. الله يسلمك، شكرا آمين. على المشاركة. ربي يبقى لك الصحة. صح. روح من يتوجه لنا منه. راني جاي ليها. إذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا جلال. خونا جلال يعشق بزاف الكناري ويبيع بزاف الكناري، عنده مختلف الانواع ومختلف اللي راس راه يبيع فيها هنا بسوق سطيف. خونا جلال عنده محل مقر المحل تاعو هو المقر سطيف. المقر هو سطيف. دوك نخلي لكم رقم الهاتف وتواصلوا معاه. عنده سلعه شابه اليوم جبتنا سلعه شابه. الله يبارك. هنا راه عندنا الموزايك، موزايك روج وبلون ريسيسيف. قول لي الموزايك شحال دار هنايا؟ الموزايك داير 13 حاجه. الموزايك هنا دار 1,300,000 الكوبله. هذه كوبله للكوبله. والبلون ريسيسيف كيف البلون ريسيسيف داير 14. البلون ريسيسيف هنايا دار 14,400,000 للكوبله. الساتيني ثاني هنا بزاف شابين الله يبارك. الساتيني هنا دار 850 للحبه. داكور. موزايك هنا ثاني عندنا موزايك. هذوما بين بلي كاع لي تقريبا لي مال هنايا. هذه مال كومبلي هم الله يبارك. عندك سلعه شابه اليوم. نذكر المشاهدين انه السلعه راهي مازالت كاينه، راهي في الحانوت ما قدرش يجيبها باسكو راه البرد بزاف، خاف عزوه واش يعودوا يمرضوا. رقم الهاتف هو 0774 96 73 35. جلال مرحبا بكم عندي. الله يسلمك. تهلا لي في المشاهدين. ابوني وما تنساوش تابوني في لاشين هذه. تهلا لي في الناس عليا بالك تعطيهم مزاوش مريضه. ما انتم ذاني تهلاو فيه. ابوني وبارطاجي ماكسيموم. شكرا يعطيك صحه على المشاركه. ما عندك زوجه لذيذه ما عندك.
إذا مشاهدينا هنايا رانا عند خوتي عبد الله وحمد، عندهم طبلة صغيرة يسترزقوا منها بسوق سطيف. صباح الخير خويا العزيز. خير. واش راك لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. كي راه سوق سطيف اليوم؟ والله غير الحمد لله، الواحد حامدها من ربي من جهه الرزق وهذاك. وشويه رانا مع البرد تاع سطيف. وكيعود البرد هكذا يجي شويه السوق شويه بارد، يجيناش الغاشي بزاف، بصح الحمد لله. خويا احمد راهي ماشيه الحاله شويه احمد؟ الحمد لله، نقولوا الحمد لله على كل الاحوال، والحمد لله. وهذا هو البرد، كيعود البرد يجي السوق هكذا. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله، وربي يعاونكم. الله يجازيك. شكرا، بون كوراج ان شاء الله. الله يحفظك. الله يسلمك. صح. اذا مشاهدينا هنا راهي متوفره كوبلا كالوبسيت بسوق سطيف. كوبلا هادو مع عمو الله يبارك. قل لي شحال في عمرهم هادو؟ هادو ما عندهم عام. وشحال راهم عاطينك فيهم؟ داكور. صنف البيع شحال؟ مازال قال لك هذا وين نفتح لهم؟ مازال ما. واش من قناة؟ قناة دنيا تي في. ها؟ هكذا انتوما ما تخلصوا والو. ما خلصوش حنايا ضرائب. اذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا ناصر عنده دي كناري للبيع، عنده مختلف الانواع للبيع. هنا راه كاين البلون ريسيسيف، كاين الموزايك، وكاين الكلوستر. شحال ديال البلون ريسيسيف؟ شحال البلون ريسيسيف نحسبوا فيه 670 في الحبه تاع الاسبان هذا. داكور. واجدين هذوما كاع؟ واجدين كامل. والكلوستر؟ الكلوستر عندنا كل سومه وكل كولير وسومه. عندنا من 600 من الفير 600، عندنا في الباناشي 700، عندنا في الكري 900، في الجون دار 11، في البلون كري دار 13، عندنا في البلون دار حتى 18. داكور. سلعه اسبانيه. داكور. الموزايك دار 570. الموزايك 570 للحبه. سلعه واجدين هذوما كاع؟ واجدين كامل. هذا ديكوبي ان شاء الله. المرض ما كاش؟ المرض ما كاش؟ لا، انا المرض ما نخدموش، المرض ما نجيبوش، المرض ندخلوه لا كلينيك تاع ما حابين. داكور. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو 0659 80 84 50. اللي محتاج ان شاء الله يعيط لنا، كاين جديد ان شاء الله. المنطقه وين؟ نسكنوا في سطيف في عين الكبيره. الله يبارك. قل لي عندك حانوت انت؟ عندنا حانوت. وين جاي المحل تاعك؟ المحل تاعنا في عين الكبيره. الله يبارك. تقدروا تزوروه. داكور. تقدروا تزوروه. رقم الهاتف راهو جاز، تواصلوا معاه. شكرا خويا على المشاركه. بارك الله فيك، ربي يسرك خويا. رسولنا فريده شوفوا كيفاش شعر. والله يا حنان تاعك يا بي. هذه فماله وهذاك المال. شحال في عمره المال هذا؟ 3 سنين. هذا عنده 3 سنين. ذكر المشاهدين انه هذا المال الله يبارك بسم الله ما شاء الله راه مفيني. راكم تشوفوا راه يغني على لا فيمال، راه واجد. شحال عندهم اللي يكمل السقاط تاعو؟ عنده واحد شهر ونص. شهر ونص، مازال شويه. كان زجور من اللي ديك العراق يغني. من اللي قلع. ربي يخليه ولا جانا؟ ربي يخليه. لا، عنده 3 سنوات. الله يبارك. شحال نعطيك فيه؟ عطوني 3 ونص. 3 ونص. صنف تبيع شحال؟ ندير له 4. 4. هذا راه طالب 4 ملايين. مزيانه. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي خويا العزيز رقم الهاتف. 0771 0771 57 95 70. المنطقة تجنان. المنطقة هي تجنان. والله يا سيدي خويا لاباس. هذه ثاني البيع لا فيمال. هذه لا فيمال للبيع. هذه لا فيمال ثاني راهي للبيع. تقدروا تتواصلوا معاه. واش يهمك فيها اخويا؟
هاد لافيرما تاني راهي للبيع، تقدروا تتواصلوا معاه بالفيسبوك ولا الواتساب. اذا مشاهدينا هنا رانا عند خونا كيفاش خلوفي. هنا رانا عند خونا خلوفي، رانا راح نديرو جوله خفيفه عنده، راح نشوفوا واش عنده واش يبيع والاسعار واش كاين. نبداو هنايا بسم الله. هنا عندنا بيض تاع السمان، الناس اللي تحب تاكل بيض تاع السمان والناس اللي مريضه. شحال البيض شحال البلاطه هنايا؟ داكور. الباطه هنايا فيها 24 حبه، دارت شحال؟ دارت 20,000. والسمان هنايا شحال الواحد؟ 13,000. هنايا دارت 13,000. داكور. قل لي والخواتم هذوما تاع الحمام هذوما، راه عنده الخواتم ثاني تاع الحمام. هاد الحمام ثاني ديالك، الله يبارك. هذوما كوبلا، هذوما كوبلا بزاف شابين هذوما. شحال داروا هادو؟ هادو داروا 250 الكوبلا. كي البيوضه كي المزرقطين هادو. هذيك ثاني سلعه ديالك. داكور. اذا مشاهدينا اللي حاب يتواصل معاهم، رقم الهاتف هو، قولي لي النمرة تاعك. 06 66 36 44 00. المنطقة هي عين سفاها سطيف.